شوفوا معايا تبارك الله، شوفوا معايا البقيله تبارك الله قداش. ها انتم شوفوا تبارك الله، تبارك الله صلى على النبي. تبارك الله صلى على النبي، تبارك الله. حنا دابا تنحاولوا هنا باش نطلعوا الماء من هنا، نطلعوا على الدار اللي غنخدموا فيها ان شاء الله. صور الخزامة، صور الخزامة. صورت. صافي غديماريو ان شاء الله نبرونشيو الضو، نبرونشيو. خصنا نعمرو الموتور، خصنا نعمرو بالما تيوصل هذا عمر التيد. غيوصل ان شاء الله الماء الكافي ياك. شاهدوا معايا، شاهدوا معايا كيفاش غادي نطلعوا الماء. ولا الدومينو ولا شي حاجة. والراكورات شحال بديتي نصاوب؟ هذه المنطقة اللي هي قريبة للقصيري، منطقة الغرب. انت كلشي كوزينه درتي داك الساعه هي هذيك اللورنيه ديالها ديال. حنا كنتواجدوا هنا من اجل الخدمة، يعني جينا اليوم باش نخدموا هنايا في منطقة الغرب. شاهدوا معايا كيفاش كيعمروا الكريبينه باش تطلع الماء. وجيب السكوتش راه عندك يا حسين. السكوتش راه جيب البانس السكوتش جيب. صور ايش صور؟ هو تغير شويه. متخصص. وحسن وجيب ماك شي باله من تم. ايش؟ وارتري. وجيب ماك شي باله حسين. شي باله. سكوتش بانس. باقي كيديرها. وسير جيب باله. راه كاين حدا سميتو. الرمله. مال كامل. لاحظوا معايا اخواني، حنا قرابين هنا نلقاو الماء. حنا دابا غنطلعوا الماء للدار اللي غنخدموا فيها ان شاء الله. هذا المعلم تريسيان، المعلم تريسيان سمير اللي هو مختص في هذه العمليات. يعني كان مسافة طويلة باش يطلع الماء حتى للدار اللي غنخدموا فيها.
البقرة جينا في قد هنا هي دار الله جيتي معاه والله حنا غنشوفو ان شاء الله العمليه واش غتنجح. هي اللي كتمشي شي بقرة كبيرة كبيرة هنا دابا البقرة ديالها ولاو بحال العيالات خصهم عويين وخصهم وشوف ولا سير انا جيت طاش واش تعمر لا. عمرنا شوف سير باش الاخر باش دير البريز تما عطينا على البالم تيولي جا قصير هنا تيو هذاك خصنا يطلع لنا حتى الفوق هذا المعلم حسن تا هو اختصاصي في هاد المسائل هذه. حنا الحمد لله كاين جروب ديال صناعيه هنايا، فيهم البلومبيه، فيهم التريسيانه، فيهم الجلايجيه، فيهم كلشي الحمد لله. شنو واحد البقرة ديال موات سبحان الله العظيم جيتو معاه قد قد. جينا نيش انا خايف ستار سبحان الله. راه خايفاس خايشه هاك ما كون ما وسعت مزيان هاك عندي طلع هذا وسير برونشينا الشغل المقطع المحبس. ها هو دابا مشى المعلم باش يبرونشي ان شاء الله الضوء باش نشاهدوا العمليه كيفاش غتكون. يعني تقريبا على بعد باش غنطلعوا الماء دابا على بعد شي 150 متر اللي غتوصل فيه يوصل الماء للدار اللي غنخدموا فيها ان شاء الله، باش نفزقوا منه الفورمه وكل شيء. فين وصلتوا المعلم سمير؟ هو غادي ان شاء الله يبرونشي الدار 90 متر باش الطوف هذه 90 وهذاك حمي ما برجيش لداخل الكوزينه وداك الشيء بنجيبو الدار عبرناها خاي فيها 90 متر. الدار وهذاك الحمام الحمام وكل شيء معبور فيه 90 متر ان شاء الله. لا ماشي الارضيه الحيوط. الحيوط لا ما عبرناهمش، عبرنا هي الارض، عبرنا الارض فيها 90 متر. عبرنا الكوزينه وهذاك الحمام نعبروا لك الكوزينه ان شاء الله والحمام الحيط ديالهم الحائط. مرحبا مرحبا. باقي الواد كيجري لا باقي كيجري وكي دايره عتيقه عتيقه وكي دايره صحيحه مزيان وكي دايره مع الصحيحه كي داير الوالدين كلشي بخير. انت كتشوف المناطق ديال العروبيه يعني كتهضر مع بنادم من بلاصه لبلاصه ما عمر عينيك ما يضروك هنا في الطبيعه الجميله. مزيان. شنو سميتها ديال مصطفى الدوزي؟ ما عرفتش شنو سميتها هذيك المعلم سمير؟ شنيخه. شنيخه هذه الحريقه الرطبه هي كاين الحرشه وكاين الرطبه. تبارك الله. عندكم حتى في اليونايت هنا اخاي، حتى في اليونايت. في تبارك الله الطبيعه هنا زينه اخاي. عندك الصخر قالوا البريز راه كاين الداخل في البيت. حنا كنتسناو دابا المعلم باش يطلق لينا الضوء باش نشاهدوا العمليه. مازال في عشيه ما بغيتش غنجيو نغسلوها رخيصه غادي نسدوا ليها ديك السواح ونرتاح كاع. هاد الطريقه اللي درتي لي ديال الفانيو مزيان. حتى شي قرا تضربهم لهاد الكيلو القنيه كيفاش كتكون تما. حسنه لا باس. هاد التويشير دابا 17 تبارك الله. اليوم موجود وهذا بلاتي نصطادو شي عاد خير تبارك الله. هاد كول هادي اختار. شنو هي هذيك سمير؟ هذيك تتنكل. شو تبارك الله الخير. شو تبارك الله الخير. شوف الخير الله يلا الخير. هنا اخي كاع ما يضرك الجوع كاع. يضرك الجوع ولينا باتي. على زينه. شو تبارك الله. شوف خيرات.
دوك بسم الله جاك خير، بسم الله جاك خير، منقيه منهم. بسم الله بسم الله. هذاك النهار جيت هشام والو كان ضربه العسيله. ها انت كتشوفوا معنا يعني ربيع تاكلو خضر، حلوه ياك. خير والله خير والله. يعني طبيعة جميلة جدا. واي كان بيدي كيبين ما غنقلب لنا انت فليو تبارك الله قداش. تبارك الله انت فليو تبارك الله. شوفوا معايا في اليو، هو شوفوا في اليو تبارك الله. يعني نايض من عند الله سبحانه وتعالى، ما غارسين وما والو تبارك الله. خير انت كتشوف الخير. يعني اي حاجة هنا تاكلها، كلشي نقي كلشي زوين. صراحه العشيه تخرج حسنه هنا يذبحها ولد. نعشي دابا حتى القرايه في الطابل وراه البريسكين عليه كنا كنشربوا منه. حسنه طلع عاد مرت نور الدين نقول لها راه شي باله. طلع مرت نور الدين نقول لها راه شي باله. وشوف لكن هاد ماماك شي باله شي باله. شوفوا معايا الماء هنا تبارك الله يجري غير بوحدو. عندك دخل هاد ماماك تشوفوا شي باله. منظر جميل ما تقدرش تحيد من حداه. يعني كتنسى داك الروتين ديال المدينة وكل شيء، كتعيش طبيعة جميلة جدا. حسنه وحسنه سير شوف شي ما اقول لك طق شي باله. سير واجري سير هاد شي ما اقول لك شي باله. حنا مازال تنتظروا العملية. كاين واحد النوع ديال طريق للخور اخي. لا هذا الشكال هذا شي كذا ماشي بحال يقولوا طريق القرا. طاب مشى للطابلو كان اللي مشى للطابلو مشى للطابلو. حلوه هادي زايده حلوه ياك. انتم شوفوا معايا، ها هما تياكلوا الربيع طبيعي هما كياكلوه. اخوان كاملين ان شاء الله كلشي غيمشي منا بخير وعلى خير. كاع اللي مريض بالكرش ولا شي حاجه كلشي غيمشي بخير ان شاء الله. هو يعني ها العمليه خدمات. شوفوا معنا غادي نحن غادي نشوفوا الماء واش طلع. غادي لا صور نشوفوا الماء واش طلع. دابا غنطلعوا نشوفوا الماء. ما تسدوش خليه انتم شوفوا معايا كلشي طبيعي هنايا. الخير الفران الطبيعي هو كتشوفوا معايا. هو الفران هنا طبيعي. هنا فين كيطيبوا الخبز. الخبز عاوتاني طبيعي تا هو هنا كيطيبوه. حنا غنشوفوا العملية، نشوفوا الماء واش غادي يطلع. نشوفوا الماء واش غادي يطلع. ندخلوا لداخل. طلع الحسن. هو خي خدام مع بنادم المعلم واش فرونسيت المولد. لا الموتور خدام، الموتور راه خدام الماء جاي. اييه مرحبا بكم في البلاد.
تشرفنا بمعرفتك مس. في الغالب هذا الزهر. شوفوا معايا تبارك الله الحامض شنو، شوفوا الحامض تبارك الله. شوفوا الحامض. ها هي الدار اللي كنتواجدوا قدامنا اللي غنخدموا فيها، هي هذه، هي هذه الدار اللي غنخدموا فيها، منطقة الغرب قريبة لبالقصيري ان شاء الله. هذه هي الدار، هذه هي الدار اللي غنخدموا فيها ان شاء الله. الموطر هنا ما يدفعش، راه العقباص والله خواتهم مشى العقبه، راه حنا تنبغيو وصلنا تبارك الله الحامض، تبارك الله صاحبي. شوف الحامض عمر ليه هاد اللعيبه، هو عمرها ليه، عمرها ما قلت له جيب لك العافيه والله.